الخطر دي كل يوم بقع والاطفال بتقع وبنقع في الطرعه وبنجيب واحنا قدام بيتنا اهو ويومات العيال بتطلع بقافلهم لما يمشي. كل يوم الاولاد بتنزل من المدرسه طبعا زحمه في الخروج والعيال بتلعب مع بعضها، عيل واقف الثاني بيزج واحد بيمسك شنطه الثاني يرميها وهو بالنسبه له خلاص لازم الشنطه دي هتيجي يعني هتيجي. ودلوقتي الطرعه دي لو اتحفرت 6 متر زي ما هم بيعملوا كده وحجروها عيل هينزل هيطلع تاني. عندي مثلا النهارده المدرسه الابتدائيه والاعداديه ما لا يقل عن 2000 طالب. طيب ساعه خروجهم من المدرسه ال 2000 طالب دول هيحصل فيه تكدس وهيحصل فيه ضغط والعيال هتقع في الطريق غصب عننا. طبعا لما نحجر ونعلي السور انا النهارده العيل اللي هيقع في الطريق عندي هيبقى عمق 6 متر زياده ل 2 متر مثلا، يبقى دخلنا في 8 متر انا مش هلحق اشوفه. وصلنا استغاثة على صفحة البرنامج من أهالي قرية تليجة التابعة لمركز ومدينة كفر صقر. استغاثة بتقول إن دي ترعة ملهاش لازمة خالص في قلب البلد، ودي مدرسة للتعليم الأساسي من الحضانة لإعدادي. الأولاد لما بيخرجوا من المدرسة دي في بعضهم بيقع في الترعة دي، والترعة مشكلة خطر كبير على أطفال أهل القرية. خلونا نتابع المشكلة مع أصحابها، تابعونا. زي ما حضراتكم شايفين الاهالي كلها متجمعه علشان خاطر مستائين وخايفين على اطفالهم من الترعه ديت، لان وقع فيها كذا طفل قبل كده فكلهم خايفين على اولادهم. الترعه بتشكل خطر كبير على ايوه الخطر دي كل يوم بقع والاطفال بتقع وبنقع في الطرعه وبنجيب واحنا قدام بيتنا اهو ويومات العيال بتطلع بقافلهم لما يمشي. اكيد قدام المدرسه بيبقى زحمه. زحمه موت. اكيد ايوه زحمه قريبه جدا. مسائي وصباح وحضانه اطفال صغيره لسه بتتعلم. دي كله بيدخل المدرسه بنبقى واقفين عيالنا وعيال الغير والبلد كلها. قلتوا لي ان هي جاي لها قرار تحجير. طب لو اتحجرت وحد وقع هيزيد او الخطر هيبقى اكتر من الاول. يعني الخطر هيبقى. حضرتك مدرسه في المدرسه وطبعا كل يوم موجوده وشايفه الوضع قدامك. كل يوم الاولاد بتنزل من المدرسه طبعا زحمه في الخروج والعيال بتلعب مع بعضها، عيل واقف الثاني بيزج واحد بيمسك شنطه الثاني يرميها وهو بالنسبه له خلاص لازم الشنطه دي هتيجي يعني هتيجي. ودلوقتي الطرعه دي لو اتحفرت 6 متر زي ما هم بيعملوا كده وحجروها عيل هينزل هيطلع تاني؟ طبعا مش هيطلع. قالوا هيعملوا لنا سور، ماشي هتعمل سور بس بين كل سور بين كل قطعه مصبوبه والقطعه الثانيه راجل يعدي منها. حتى لو كتموها خالص ما العيل هيطلع فوق السور ده وينزل جوه الميه. دي اولا. ثانيا اصلا الطرعه ديت مش فايده اي اراضي، ولا بيمر فيها اي ميه. يعني كل الاراضي على تشرب من البحر. وفي وسط احنا عمرنا ما شفنا ترعه في وسط القطعه السكنيه بتتحجر تتغفق. واحنا بنقول يعني ارحمونا بس يا عسل. هي ند بيوت لعيال لو ند اراضي ماشي مش حد هيقع. هي ند بيوت لعيال بتغرق. والله مش عايزين الترعه، والله مش عاوزينها. احنا مش عايزين الترعه لو مصر واسع عادي. لو مش عايزينها دي متغفقه. الترعه دي طولها حوالي اكتر من 2 كيلو. مشوها تخفيق من اول المركز لعندنا وصلوا هنا لحد هنا وقفوها ليه؟ وعملوا لما اجت الدور راحوا موقفينها عندنا وراحوا مكملين شالوا الحته اللي جايه تخفيق جايه مثلا حوالي 300 متر شالوها حطوها عند المدرسه. قلنا المدرسه اولى. دلوقتي اصبحت من هنا متغفقه نص كيلو ومن الناحيه الثانيه كامله متغفقه. فاضل 300 متر في النص. ال 300 متر دول هم اللي هيأثروا. 300 متر الناحيه الثانيه وهي متغفقه لعند المركز. اول المركز كفر صقر وانت جايه يعني هي على الحته دي مش تتغفق وعيال المدرسه بتموت كده حرام. ودي اللي كل يوم هم جايبين مش بعرف اسيبه وامشي من جوه البلد. مش بعرف. وقع كم مره؟ وقع كتير مش على قد مره واحده. وانا اسيبه يغرق ليه؟ مش حرام على عيل زي ده؟ انتوا بتقولوا احنا بنحمي الاطفال الغلابه. قولي لها وقعت. شوفوا قولي العيل. انت وقعتي في الترعه؟ وقعت في الطريق. عرفت وقعت. وانت وقعت؟ احنا بنحمي الغلابه. والله يبقى تسيبوا دي ليه بقى؟ دي راجل اللي انت شايفاه دي راجل. مش ينفع كل شويه.
معاه دلوقتي سياده المستشار حسن الحلواني، طبعا هو متكفل بالنسبه للقريه ومتبرع، وبيقول دول اولادنا واطفالنا. الترعه ما بتمثلوش خطر لان بيته بعيد عنها، ولكن هو شايف الوضع ازاي والاطفال مستاءه ازاي من وجود الترعه ديت والخطر اللي بتشكله الترعه دي على اهل القريه. سياده المستشار اهلا وسهلا. اهلا بحضرتك يا فندم. الخطر اللي بتشكله الترعه بالنسبه للاهالي عباره عن ايه؟ الخطر ان الاطفال بيقعوا في الترعه، والمدرسه حضرتك صورتيها طبعا، بوابه المدرسه فاتحه على الترعه. عندي مثلا النهارده المدرسه الابتدائيه والاعداديه ما لا يقل عن 2000 طالب. طيب ساعه خروجهم من المدرسه ال 2000 طالب دول هيحصل فيه تكدس وهيحصل فيه ضغط، والعيال هتقع في الترعه غصب عننا. طبعا لما نحجر ونعلي السور، انا النهارده العيل اللي هيقع في الترعه عندي هيبقى عمق 6 متر زياده ل 2 متر مثلا، يبقى دخلنا في 8 متر. انا مش هلحق اشوفه، انا لو معدي عليه مش هشوفه. انما حاليا احنا بنناشد الساده المسؤولين يا اما تغيير القرار من تحجير وتبطين لتغفيق، يا اما ما فيش الامر لا يسمح الان تفضل على ما هو عليه لحين اصدار قرار اخر. واحنا برضو يعني وصلنا المحافظه وخدنا تاشيره من السيد سكرتير المحافظ ورحنا بها للري بعمل اللازم للحفاظ على ارواح المواطنين، وفي انتظار رد برضو الباشمهندس مدير الري في الزقازيق او وكيل وزاره الري. مفيش حتى رد مبدئي؟ لا مفيش اي رد الا الان مبدئي. قال لك احنا هنرفع للوزير، وبرضه ضغطوا معانا ورحنا قابلنا اعضاء مجلس الشعب وبرضه قدمنا لهم طلبات، ومنتظرين ان شاء الله الرد من الوزير ومن الجهات المعنيه بالرد ان شاء الله. ان شاء الله. يعني انتوا كل طلباتكم ان الترعه تتغطى. طيب هل الترعه وجودها في المكان ده فايد القريه بحاجه او فايد اهل القريه؟ ابدا اطلاقا. انا عندي مليون 200 الترعه ملهاش اي لازمه، لان احنا عندنا المنطقه السكنيه كامله بعمق حوالي كيلو جوه البلد، والبحر بحر مويس بعد مني برضه، ما بين البحر وما بين الترعه ما فيش اي ارض منزرعه، وفي افرع تانية ماشيه ورانا هنا بتسقي الاراضي الزراعيه، علما بانها من بعد هنا بالظبط المدرسه، من بعد المدرسه ب 50 متر او 60 متر متغطيه متغفأه مش متحجره 3 كيلو ويزيد من بدايه القريه او من بعد المدرسه بيت العمده لعند السكه الحديد بكفر صقر. اذا تكلفه التحجير هو نفس تكلفه يعني تكلفه التغطيه تقريبا، وان زادت بس روح الانسان ولا التكلفه؟ اكيد روح الانسان. فده اللي بتكلم فيه، دول اطفال وعيل صغير انا ما اقدرش احكمه، يعني انا ما اقدرش احكم عيل زق عيل وقعه في الترعه ابتدائي. انا عندي من اولى ابتدائي عندي حضانه في المدرسه، حضانه ده تحت السن، تحت 5 سنين و6 سنين، يفهم ايه ولا يعي ايه ان دي تحجيره ودي ترعه ودي ميه، والاهالي متخوفه من كده، وده سكن يعني طبعا حضرتك فاهمه. والتغطيه برضه عشان الاضرار والصحه والحشرات والكلام المضر ده كله طبعا. زي ما حضراتكم شايفين وسمعتوا ان الترعه ملهاش اي لازمه في المكان دوت، ما بتفيدش في اي حاجه، بل بتمثل خطر كبير جدا على اهل القريه من الاوبئه والناموس والحشرات والفيران، وكمان على الاطفال، ودي اهم حاجه لان اطفالنا ارواحهم يعني غاليه علينا جدا. كل واحد بيودي ابنه المدرسه اكيد وقت الخروج بيفضل مستنيه علشان خاطر خايف عليه. كلنا ثقه في المسؤولين، كلنا ثقه في سياده المحافظ ان شاء الله ترضي اهل البلد بقرار ردم او تغطيه الترعه دي لانها بدون لازمه، ولكن بتمثل خطر كبير على اطفال اهل القريه. بكده انتهت حلقتنا النهارده. دمتم في رعايه الله وامن، كان معكم سميحه صلاح في حادث الشارع.